السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم قناة سفيان. اليوم جيتكم بواحد الوصفة خارجة على الطبخ، هاد الطبخ ديالنا. المهم انا جيت بواحد الوصفة رائعة الناس اللي عندهم الضيقة واللي عندهم الحساسية واللي عندهم. انا هادي راه كنديرها، كانت عندي الحساسية وعند ولدي وراه تعالج. السيدة اللي قالتها ليا الله يعمرها دار، السيده اللي عطاتنا هاد الوصفه كنرحم عليها دائما. هانتوما راه هي هانتوما هذه راه كاينه الشريحه البلديه الوزنيه. انا هذه كتعطيها ليا، قلت لكم واحد السيده صاحبتي كيكرموها بالثومه وبزعتره وبزيت العود. المهم انايا هي فورتها هي والثومه الحمراء، كنفورها في الكسكاس، كنخليها مده ديال ساعه وهي كتفور. وملي كتسالي كنطحنها مع العسل. بالحق العسل يكون حر، ماشي العسل اللي كيتباعنا العادي، وزيت بلديه حتى هي تكون زيت بلديه. انا درت لكم زيت وزانيه وعسل حر. المهم ما نطولش عليكم، ندوزو على بركه الله بالطريقه المقادير وطريقه التحضير. غادي نبداو على بركه الله بالمقادير وطريقه التحضير هاد الوصفه ديال الحساسيه وكتقوي المناعه. هي انا عندي الشريحه، هانتوما الشريحه هذه راها وزنيه وكارمه بالزعتر وهذا هانتوما شوفوا. وعندي كركوبه ديال الثومه الحمراء، هي الحمراء راه غادي نقيها. وعندي كاس ديال العسل تكون بلدي ديال الزيت البلديه، وعندي كاس ديال العسل الحر، ها هو ناقص منه غير شي شويه. انا هادشي كله غادي نبخرو في الكسكاس والثومه وهاد الشريحه. هيا شوفوا هانتوما الشريحه هي راه كارمه بالزعتر. انا كتجيبها ليا واحد صاحبتي وزانيه هي اللي كتجيبها ليا. هانتوما شوفوا راه كيكرموها، شوف الزعتر ها هو. ها هي البرمه درت فيها الفار، درت فيها الماء وغادي نطلع نفور هذيك الشريحه. ها هي راه باقي فيها، راه فيها حتى هي الثومه وفيها كرمه الثومه بالزعتر وشويه زيت العود هانتوما بالزعتره. وغادي ندير ديك الثومه راه نقيتها، ها هي صافي. وغادي نغطيها، غادي نخليها حتى تولي عرفتي شنو، حتى غادي نغطيها بفيلم اليمونتير صافيه. وغادي نخليها صافي، وغادي نخليها حتى تفور مزيان حتى تولي بحال الزبده. عاد غادي ندوزو باش نطحنوها هي وزيت العود. هي دابا بعد ما خليتها ساعه كتفور في داك الكسكاس. هانتوما شوفوا الزبده هذيك اللي راه ولات بحال الزبده، هذيك الثومه وحتى هذيك الشريحه ها هي راه كلها تحلات. المهم دابا غادي ندوزو باش غادي نديرها في الطحان الكهربائي وغادي نطحنوها مع شي شويه ديال زيت العود. غادي نطحنوها غير بشويه بشويه. غادي ندير في عليها واحد شي شويه ديال الزبيته باش تطحن. هانتوما ها هي راه صدقوني فاش ملي كديروا ليها العسل، ولكن العسل الحر اللي عنده العسل الحر يديروا وزيت البلديه راه ما كتبقاوش تجبنوا ديك الثومه، راه كتجي بحال لي كومبوت. المهم ها هي هكا غادي نديرها على هذا الشكل هكا كطحنها نتوما شوفوا. وغادي ندوزو باش نكملوها ونوريكم اللي كنديرها في قرعه وكندير عليها العسل وزيت العود. وهذه اللي غادي نزيدو عليها نطحنوها بشويه ديال العسل، نسوي غير شي شويه، جات شي 2 معلقات. عاد غادي نزيدو عليها شي شويه ديال زيت العود صافي نطحنوها. صافي غنبقاو على الطريقه حتى نكملوها كلها. هانتوما ها هي راه كتجي على هذا الشكل. ها هي دابا غادي نزيد عليها زيت العود، زيت البلديه، وغادي نزيد عليها العسل. هانتوما صافي، وكنخليها كتعاود ثاني حتى كتشرب ديك الزيت والعسل، وكنعاود نزيد الباقي هذوك المقادير الاخرين اللي باقيين
ديال الزيت. كندخلوها وملي كان هذا ملي كتوجد كنديروها في الثلاجه. كنبداو ناخذ معلقه في الصباح ومعلقه في الليل. راه صدقوني ما كتخليش الكحبه وما كتخليش الحساسيه. راه هذه الناس ديال الدقه داووا بها هذا ومزيانه وكترفع المناعه، كتطلع المناعه، كتقويها. كتعرفوا بان هاد الشريحه راه كتطلع المناعه والثومه.